السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صح؟ ان شاء الله الكل بخير. راح ابكي شباب. قعدت تقريبا ساعتين اصور بمقلب كلش حلو، فكرته كلش حلوة، بالاخير طلع التصوير ما جاي يشتغل. يعني بس تخيل وياي ولقطات اسوي وسوالف تخبل صارت بالمقطع، بس الشاشة سوداء، فكلش احبطت وكلش ضجت. ما يهمني. وقلت اليوم ما راح انزل شيء، بس لا لازم انزل. okay البارحة طبعا اخذت عطله بدال السبت الاحد، فراح تكون العطلة مالتي الشباب يا اما السبت يا اما الاحد، باقي الايام مستمرين باذن الله. فقبل ما نبلش المقطع لا تنسون تخلونا احلى like واحلى اشتراك القناة، ويلا نبلش ونقول بسم الله. وانا فرحان كلش كلش فرحان، واصدقاء فرحانين. اليوم راح نشوف اول بث البيكاتشو، شلون كانت الوضعية وشلون كان ال aim وشلون كان اللعب وشلون كانت اللعبة نفسها. استغفر الله. اللي ما ملحقين عليها واللي جايين بالجديد ب 2022 و23، تعالوا بلابيص، تعالوا خل ارجعكم ل 2018. الله محيصلك. هسه ايش عندنا؟ لازم نطفر لل zone. اي يابا ولكم انتم ولد البارحة ذيك السنين منين؟ الله خايب، الله خايب بدهتك الرغم منه يا صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل. لا تضحك ولا تبتسم أثناء مشاهدة هذا المقطع. يعني قصدي انه انتم جديدين على اللعبة وانا قديم، فاهمين؟ okay زين، هسه انطب على الاستديو وراها على المحتوى. زين طبعا انا حاليا طاب على قناة بيكا، لان قناة بيكا بيها بثوث قديمة. okay كنت ابث قبل عليها. هذا البث ب 2019 بشهر الثاني يوم 7. okay خلينا نشوف قناة بيكاتشو اول بث بيها شوكت. بشرى سارة طبعا اللي يحب محتوى ماينكرافت راح يبدي النشر من اليوم على قناة بيكا، اذا مو يوميا بين يوم ويوم مقطع. okay راح تكون قناة بيكا منا رايح شباب فقط ماينكرافت. فانطب على المحتوى، بثوث مباشرة. باع البثوث القديمة يا ولد، يا ولد باع البثوث القديمة، ذكريات. ببجي موبايل custom room مع المتابعين وجلد للصبح. يا يابا يا يابا يا ولد، يعني تدرون هاي ايش وقت؟ لو لا لا صدق والله يعني. اوقفوا شباب، هذا اول بث الي باليوتيوب حرفيا. okay كنت ابث بوقتها فورتنايت، بث فورتنايت للصبح. هلا بالخميس. اول بث سويته طبعا يوم 29/4، فراح نعوفه هنا. اول بث لي كان face cam. okay شباب اول بث لي بث فورتنايت للصبح، المشاهدات 2000. طبعا هاي 2000 بعدين صارت، يعني ما كان اكو مشاهدات اصلا بوقتها. بس باوع للوجه. هاي اتوقع بوقتها كانت مشاهداتي لو 2 لو 3 بالبث، بس هاي فقط. زين طبعا كنت انجلد جلد مو طبيعي بفورتنايت، بس كنت احبها كلش. بس مثل ما تشوفون شباب يعني ال ping كان 124، بس باعوا لي الاسم اكس اكس هيتمان 24 اكس اكس اكس. ويلي اي هاي يا ولد، هذا القناع لحد هسه عندي، هذا القناع مال بيكاتشو من عنده اجتني فكرة اسم القناة. okay قناة بيكاتشو. اويلي يمه، اويلي يابا كنت البس القناع والعب. طبعا ما كانت اكو سوالف ابد. بس شنو هاي؟ بس مجرد مركز بال game. زين تجلد؟ لا بس مجرد مركز. قام يفحط المايك بالضيم. ايوه طبعا وراي كنت خال شو اسمه العباية مال امي الله يحفظها ويحفظ امهاتكم، وكنت قاعد كنت جايب قنفه من الاستقبال بايقها. okay وخالها وقاعد، يعني فاهمين شلون؟ جاي تشوفون البدايات. زين اريد اول بث ببجي موبايل. هنا طبعا كله فورتنايت فورتنايت فورتنايت. هنا شنو؟ اختيار اسماء الفائزين في ال giveaway. مسوي giveaway يعني؟ بس اوقف، ساعة و48. اولي شباب، هنا تطورت، هنا جبت كرسي gaming، الخلفية غيرتها، خليت green screen. اختيار الفائزين giveaway، okay زين. الجودة 360، نت ماكو. كان ايش قد عندي؟ 3000، 3000 مشترك، طبعا 2000 من عندهم وهمي. زين هنا شنو جاي نطلع اغاني على gamer. اوقف اوقف اوقف، كم مشاهده؟ 19 مشاهده. هاي عود مسوي giveaway، يعني جاي تشوفون يعني بوقتها جاي اصرف اني. وين المشاهدات؟ 26 مشاهده. والله عم زين الصراحه، غير كل زين. ها جاي اسوي قرعه، okay هاي giveaway. زين okay، اريد اول بث ببجي موبايل. وهنا يا شباب اقوى لاعب ببجي موبايل بالعالم، اول بث ببجي موبايل الي باليوتيوب كان 20/8/2018. قديمين يا ولد، قديمين كلش قديمين. خلينا نشوف اقوى لاعب ببجي موبايل. طبعا هنا حركات وصور وهاي السوالف، مرتب الوضعية. افضل مشترك عبد الله العراقي. بوقتها اتذكر عبد الله العراقي ظل 4 ايام بالشاشة مالتي، ما حد يشترك بالقناة. زين وراها يلا شوية، ها الله فتحها ابو جباعه، وبعد عبد الله العراقي افضل مشترك. زين هنا هم عبد الله العراقي، شوفوا. المهم بعد اويلي باع شباب، الجودة خو ما تعبر 360. واحد يم السيارة. اللي يم السيارة زابن. زابن؟ ها كنت بوقتها احكي ما بين العراقي والسعودي. يا ورع زابن. هاي طبعا كل البدايات القديمة هيك، يعني 2018 واللي قبلها كلنا كنا نفس الوضع، يعني من نبلش باليوتيوب لازم شوية نطعم سعودي. زين غير انت فدوى قلبك حياتي. متى نزلت فري فاير؟ والله عليها دعم. ما شوف فري فاير يعني تباوع عليها لا من quality لا من تجسيم، كل شي ما بيها. ولحد هسه صدق فري فاير لا تجسيم ولا quality، لعبة احس ما ادري، ما يا اخي ما اعرف هاي اللعبة، ما احبها ابد ولا راح احبها بحياتي. فما اعرف يعني حتى القمزة مال اللاعب والحركة، حركة فيطية تحس لعبة من التسعينات على الأمان. ما حتى ما تخيل ان عليها دعم، مستحيل. شباب بس باعوا لي ال game. مو اوقف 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 اوقف، جايب كلين وباقي 26 واحد بس هاي قبل يا ولد، قبل لازم على لفات فلافل. السلام عليكم فدوى قلبك يا روح انت. عليكم السلام. اقول لكم شنو قبل كان ماكو سيارات باللعبة. شو مقضيها بس ركض. الله محيص لك. هسه ايش عندنا؟ لازم نطفر لل zone. هاي شلون كانوا يباعون البث؟ 20 شخص بعد دقة ماكو. الله يساعدكم والله، والله الله يساعدكم على هاي الدقة. لك باع كلها مربعات. اي هلو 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 single يا ابي. يا بصل على محمد سلم دق النهارين. كنت كلش رومانسي. زين يلا bye، راح ارجع انام. نوم العوافي. كارت الشاشة GTX 1060 نسخة 6 جيجا. ليش انت تحكي بخشمي؟ صارت squad هواي يصعد تقييمك. يا ولد باع السيارة قبل. okay باع لونها والله كانت حلوة. احلى من هسه. شوف التايرات ما شاء الله فحم. وانت ليش ما تقرا تعليقي والله؟ سمعت الصوت لو لا؟ اسمع صوت السيارات ب 2018 شلون كان. okay وانت ليش ما تقرا تعليقي والله؟ باع هذا التافه يا ولد، يا ولد، من اول ما بلشت بهاي اللعبة وانا اعاني من المكمبرين يا اخي. شقوني شقوني شق، والله شقوني شق. زين، ما عندي حظ انا بهاي اللعبة، من اول ما بلشت ما عندي حظ. مو هي. باع هاي الكتله، تتذكرون اخر مقطع solo squad؟ همين بالسيارة واموت، يعني دائما انكتل من مكمبرين. مو هي وحدة من الاثنين، لو اقرا تعليقات لو العب، فانا من اظل عيني على التعليقات ما جاي اشوف. اي لا، حقك حقك استاذ. باوع اللوبي ب 2000. شنو هاي؟ شكو؟ ايش بيك؟ هذا حتى المشترك يرتاح. ها عيني، وتفوخ الدودة مالته. لازم شو تسوي؟ لازم تسوي له هيك هيك هيك، عين عين على التليفون وعين على الشاشة، هيك تسوي حتى يرتاح. ليش ما تقرا تعليقي؟ ليش ما اقرا تعليقي؟ غير جاي العب. إي لا صدق شباب، والله حقه، يعني واحد يلعب لو يقرا تعليقات. صدق قبل كانوا شاقين يشق بسالفة التعليقات. يابا خلينا نلعب، لا اقرا تعليقي. هاي اول ما طشت سالفة البثوث. زين، يابا خلينا نلعب، لا اقرا التعليق، عوف اللعب، ما اريد تلعب. زين. استغفر الله. يلا يلا، ما يخالف، قول يا الله. قلت له او يلا. قلت لهم مجموعة. يلا يلا، وانت تقييمك silver ابو حلق، ايش بيك ضايج؟ بس باوع لل camper. فدوى القلب. ولكم يا ولد، باقين ثلاثة بال game، بس انا ودمار، وصفر kill ماكو. بك حبيبي نظر الملك. الله. يعني شهادة اعتز بيها والله. روح على صاحبك الثاني، ما اعرف شلون يحول، هو المفروض بال pick up مو مثل مال PC، مال الموبايل، ما اعرف شلون يحول من واحد لواحد بالحاسبة. شباب، ب 2018 كنت ما اعرف احول من لاعب للاعب بال spectate اللي هي على اليمين جوا، تصدقون؟ يعني على فكرة اكو شغلة كلش حلوة، اللي هي ان الحساب اللي كنت العب به قبل هو نفسه حسابي هسه. تدري انت بهاي المعلومة لو لا؟ ولنا يا شباب وصلنا لنهاية المقطع. حبيت شوي اخذكم برحلة الى الماضي، صح ما اتعمقت زايد حتى لا يا ولد تقعدون تبكون وتنصبوا لي مناحة بالتعليقات. okay خلاص، الماضي راح وتونسنا واستمتعنا به، علينا بالحاضر هم نتونس ونستمتع به، حتى من يصير المستقبل نحن للحاضر. افتهمت شي؟ لا تنسون شباب، اللي يحب ماينكرافت راح ينزل مقطع الساعة ب6 بقناة بيكا. اشوفكم ان شاء الله المقطع الجاي، في امان الله.